بون في هاد لا فيديو هادي غادي نشوفو نكتشفو الكود HTML وغنبداو لي زيليمون دو باز باش تكريي اون سامبل باج ويب. دونك اول حاجه غادي نكرييو واحد نوفو دوسيي ديالنا باش نجمعو فيه لي باج ديالنا. غادي نسميه مثلا مون سيت. داكوغ. دونك انا كرييتو. غادي ندخل لهاد مون سيت. غادي شنو غادي ندير؟ غادي نكري واحد دوكيمون تكست. غادي تحتاجو فقط بالنسبه لينا حنايا ممكن تستعملوا دي لوجيسيال بحال دريم ويفر اللي عندكم في المانيوال. مي دريم ويفر ما غاديش تعلموا فيه الكوداج ابدا ديال HTML. دونك هذاك التيب ديالو وات يو سي وات يو از وات يو جيت، يعني ويزي ويك. ديكشي اللي كتجليسي ليماج كتشوف ليماج كيما جليسيتيها. مي الا بغيتي تتحكم فيها اونكوداج ما غاديش تعرف. لذلك لي زيليمون دو باز ضروريين باش تعرفوا بعدا كيفاش كتكريا اون باج HTML لو كود ديالها. وعاد ديك الساعه فاش كنعرفوا ديك لي زيليمون دو باز ممكن ديك الساعه ندوزو لانوتي الويزي ويك اللي كيسهل علينا الخدمه. غادي دوكيمون تكست غادي نسميه مثلا اندكس. ديما كتكون با كونفونسيون تقريبا كتكون لاباج الاولى اللي كتسمى لاباج داكوي ديال شي سيت كتسمى اندكس. وليكستونسيون ديالها طبعا ما غاديش تكون بوان تي اكس تي، كتكون HTML. اولا بشي لغات اخرى مثلا PHP غتكون بوان PHP على حسب اللغه اللي كتخدموا بها. دونك HTML كليكيو على اونتري. طبعا يطلب منا لا كونفيرماسيون لان ليكستونسيون شونجيناها. دونك غادي نديرو يس وغادي نفتحو الفيشي ديالنا بشي اديتور دو تكست. لي زيديتور دو تكست ممكن تستخدموه دونك نوت باد، او لا في الحاله ديالي كنستخدم مثلا نوت باد بلس بلس. ممكن تيليشارجيوها غراتويتمون لانها راه اوبن سورس. هاد ليديتور هذا راه اوبن سورس وكاينين دوطخ. دونك انا كنخدم نوت باد بلس بلس. علاش نوت باد بلس بلس؟ لان اولا سي غراتوي، ثانيا كتعطيني اي لونغاج كنكتب به كتعطيني لا كولور ديفيرونت، يعني كتحترم لي كولور ديال لي باليز اللي غادي نخدم بهم. بحال دابا هنايا في اللونغاج لانجويج غادي نمشي نختار ال HTML هو ديجا كوشي. دونك دابا لي كولور دابا اللي غادي يكونوا هنايا ديال لي زانستريكسيون ديال هاد اللونغاج هذا غيكونوا افيك دي كولور ديفيرونت. اول حاجه في الباج ديالكم هي هاد الانستركسيون هادي، هاد لاباليز اللي سميتها دوك تايب وكنديرو HTML. شنو الدور ديالها هاد دوك تايب؟ الدور ديالها هي انك تقول للنافيغاتور بان il s'agit d'une page HTML، لان ممكن يكون une autre source XML ولا une autre source. دونك دوك تايب ال HTML وال HTML فيرسيون ديالو اللي غنخدمو به هي ال HTML 5. علاش كيتسمى لي بالي لونغاج دو باليز ولا دو باليزاج؟ لان اي حاجه كتكون ما بين لي باليز. وكاينين جوج ديال الانواع ديال لي باليز. هاد النوع الاول كيتسمى باليز اون بير، وكاين لي باليز اللي كيكونوا اورفولين. كتكون واحد لا باليز مكتوبه غير بحال هكا. دونك هادي اورفولين، تيم باليز اورفولين. غالبا لي باليز اورفولين كيكون شي حاجه غادي تانسيريوها في لاباج بحال اون ايماج، بحال ان سو دو لين، بحال شي لين ترسموها. دونك هادو كاملين كيكونوا اورفولين. بون رجعوا لهنايا. اول باليز من بعد دوك تايب HTML خصها تكون HTML. كنفتحوا لا باليز وكنفيرميوها. دونك لا ديرنيير باليز هي HTML. لا بروميير باليز ابري دوك تايب هي HTML. اون باج كتميز بان عندها لو هيد ديالها. نحاولوا اندونتيو شي شويه لو كود ديالنا. شنو هو لو هيد؟ هو لونتيت ديالها. دونك كنفتح لونتيت، ها حنا نشوف شنو غنكتبوا فيه.
وطبعا لون تيت موراه بودي يعني لو كور ديالها، وغادي نسدو لو كور. هنايا لو كونتوني ديال السيت ديالكم، اي حاجه كتشوفوها كتكون في لو بودي يعني في لو كور. في الهيد هنا غادي نركز على جوج ديال، بما اننا مبتدئين في ال HTML غادي نركز على جوج ديال لي باليز اسونسيال في الهيد. اول باليز هي تايتل، لو تيتر. شو كنقصد بلو تيتر؟ هو داكشي اللي غادي يتافيشا في لونغلي الفوق. ايزوم هنايا عندي طيبه، داكوغ، حاولوا نصوبوا بحال هاد لو سيت هذا في البدايه. دونك هاد لو تيتر هذا اللي كتشوفوا الفوق في لونغلي هو اللي كنكتبوا اونتر تايتل، لي باليز تايتل. غادي ندير هنايا مثلا طيباتو، واحد لا باليز كتسبقها هي ديال لونكوداج. الا كنتي تكتب مثلا فرونسي فيها لي زاكسون، يقدر شي اكسون ما تافيشاش، تقدر العربيه ما تافيشاش، دونك كيخصك ضروري تسبيسيفي واحد لونكوداج بالميتا تشارسيت، وغادي تعطي لونكوداج اللي كيقبل جميع انواع لي كاركتير تقريبا هو الاي تي اف 8. وهادي سيت اون باليز اورفولين، دونك ما غاديش تكون عندها لا باليز فيرمون ديالها. دونك لا باليز اوفرونت لا باليز فيرمونت، هادي اورفولين دونك كتسد داخل لا باليز نيت. ساليت الهيد ديالي غنسجلها، دونك كونترول اس ولا انغيستري. كيفاش غادي نشوف هاد السيت ديالي؟ دونك نرجع للدوسي ديالي، غادي نرجع، غادي نكليكي على بوطون دروا وغادي نفتحو مع شي نافيغاتور. فوالا لاحظتو، دونك طيباتون هنايا لو كونتوني دو سيت هنايا، هذا لو كور. دونك نرجع للإيديتور ديالي. شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نديرو مثلا كرياسيون ديال لو سيت، ديال السيت ويب. دونك كرياسيون، سمحوا لي عندي كلافي كويرتي. دونك كرياسيون دي سيت ويب اون جينيرال. هذا بغيتو يكون عنوان رئيسي ويكون في الوسط. الا بغيتو يكون في الوسط كندير واحد لاباليس سميتها سنتر، سونتري، وغادي نسد دونك هاد سنتر. بون ابخي بغينا يكون مثلا لو تيتر يكون كبير، بحال هذا باغ اكزومبل ان غران تيتر. بالنسبه للهيدلاينز لي تيتر ولي سو تيتر كنتحكموا فيهم بواحد لي باليس كيتسماو اش، جي ام هيدلاين ولا هيدلاين اش. دونك اش 1 هو لو بلو غران تيتر، صافي، لو بلو غران تيتر هو اش 1. وبما ان هذه كامله خصها تكون في قلب اش 1، دونك غنفيرمي اش 1 في التالي ديالها. لاحظوا معايا، غنسجل ونرجع للنافيغاتور ديالي وغنأكتواليزي كرياسيون دي سيت ويب. لاحظتوا نرجع لهنايا ندير اش 2 باغ اكزومبل ولا اش 5. اش 6 هو لو ديرنيي، هو الصغير كاع في لي تيتر. دونك نسجل، نرجع للنافيغاتور ديالي، نأكتواليزي لاباج. وي دونك كنتحكمو في لو تيتر. دونك نخليوها كما كانت، ندير كونترول زد كونترول زد، نرجع كما كانت. بغينا نديرو واحد السطر، دونك كنديرو اش ار، دونك حتى هي اورفولين. بالنسبه لينا بما انكم مبتدئين ربما تكون المعلومات بزاف، لذلك غندير دي كومونتير. دونك لي كومونتير كنفتحوا لا باليز كنديرو بوين ديكسكلاماسيون جوج ديال لي تيري، وكندير باغ اكزومبل H1 est le plus grand titre par exemple. Titre. Ok, une H2, H3, H5, 4 jusqu'à H6. نسد الكومونتير ديالي. HR كترسم لي واحد لا لين، دونك ديسين une ligne
باش كتفصل ما بين لو تكست. لو كومونتير ما كيتافيشاوش. اكتواليزي، هيا ترسم لي اون لين. حاجه واحده اخرى، الا شفتو شي سيت وعجبكم بغيتو تقلدوه باغ اكزومبل، ممكن ديروا تشوفوا الكود سورس ديالو، كليكيو بالبوطون دروا وديروا شوفوا لا باج، لا سورس ديال لا باج، غادي يعطيكم اكزاكتومون ديك الكود اللي كتبناه قبيله. دوك تايب ها لي كومونتير، لاحظوا معايا بان لي كومونتير ما كيتافيشاوش. كونفيرمي هذا. بالنسبه لي باراغراف كتبدا بي، لا باليز بي يعني سي ان باراغراف، وديكشي اللي غتكتبوه هنايا دونك سي ان باراغراف. غادي نكوبي لو تكست اللي ديجا كتبتو هنايا باش نزربو شي شويه، كنترول سي، وغادي نديرو هنايا كنترول في. دونك بغينا هاد لو تكست هذا يتافيشا اون غرا، شنو غادي نديرو له؟ غادي نزيد واحد لا باليز، دونك نكتبو بعدا هو الاول، مثلا لونغاج HTML، وبغيتو يكون اون غرا كنديرو سترونغ، هي اون غرا، وكنفيرميو سترونغ. طبعا فين غادي تسالا ديك الميزون فورم هذيك ديال سترونغ، تسالا مور HTML. دوزيام شوز هي هاد CSS، donc marqué avec une autre couleur. Donc نكتب CSS بغينا نماركيوها، اصلا كاين مارك وكنساليوها مارك، نسجلوها، نرجعو لو سيت ديالنا اللي عاد كنصوبو هذا، اكتواليزيو. لاحظوا معايا بان جاو في سطر واحد. الا بغيتي تبريك لاين هنايا دير واحد لو سود لين هنايا، كيخصك دير بي ار. دونك هنايا بريك لاين، دونك سي اون باليز اورفولين، ما كتحتاجش تكون شي تكست بيناتها، دونك داك كنفيرميوها في نفس البلاصه اللي كنفتحوها، ونرجعو نسجلو ونرجعو ناكتواليزيو لاباج. وزالي فوا نفس الشيء خصني نديرو حتى هنايا مور HTML نفس الطريقه. دونك هنايا غادي ندير واحد بيار، نسجل، ناكتواليزي لاباج ديالي. بون بالنسبه لي زيماج سي تري فاسيل، كاينه واحد لا باليز سميتها ايماج EMG، دونك كنفتحو لا باليز EMG، وكاين دونك هادي سي اون باليز اورفولين، يعني ما كتفتحش وتسد، كتفتح وتسد في نفس البلاصه، ماشي بحال بي ولا بحال مثلا سنتر ولا H1 ولا بودي ولا لي زوتر. غير هو كاين دي باليز كيكون عندهم دي زاتريبيو يعني دي زوبسيون. مثلا ليماج فين كاينه، دونك لا سورس ديالها SRC، كنديرو SRC وكنديرو ما بين غيومي كتعطي لا سورس ديالها. غناخذ واحد الايماج في البيرو عندي، ولا ناخذ هذه اللي كنت ديجا خدمت عليها هنا. دونك مثلا هاد ليماج هادي غندير لها كونترول سي، فيرمي هادي، نرجع لمون سيت ونديرها مع لاباج ديالي هنا. وتعودوا دائما ديروا لي زيماج دون ان دوسي ايماج، لان من بعد غيكونوا بزاف لي زيماج، دونك ما كاينلاش تخلطوا ما بين لي فيشي HTML وما بين لي زوتر فيشي. دونك ها هي في ايماج. غادي نرجع دابا لهنايا وغادي ندير لا سورس ديالها هي كاينه في ايماج، دوسي ايماج سلاش السميه ديالها مع ليكستونسيون طبعا ضروري. دونك السميه ديالها هي واحد بوين جي بي جي، فين كاينه في ايماج. بيان، ممكن تعطيوها ان نو، مثلا طيبه، ممكن تعطيوها البلاصه فين غادي تالينيا، دونك الاين مثلا بغيناها في على اليمين، دونك رايت. الا بغيتي اليسار ليفت، الا بغيتي سنتر دونك لو سونتر. نشوفو كنترول اس، سجلت، ونجي لهنا اكتواليزي. فوالا، شي مره كتكون ليماج كبيره او لا صغيره ممكن تحكموا فيها
في لاطاي ديالها باش كنتحكموا دائما بواحد لا تريبي. بالنسبه للعرض نديرو مثلا نص ليكرون تقريبا لان كاينه اكثر من 1200 بيكسل، دونك نديرو غير 600. وبالنسبه للعلو ديالها نديرو مثلا نفس الشيء نديرو 600. نسجلو، نرجعو لهنايا اكتواليزي بلا باج. فوالا لاحظتوا بانني صغرت لاباج ليماج. بغيتها تجي اون فاس مع هاد السيور هنا في نفس لا لين، يكفي انني نديبلاسي هاد السطر هذا ديال الايماج، نديبلاسيه دونك كونترول اكس وغادي نجي لهنايا. دونك هنا قبل ما نرجع للسطر تانسيغا ليماج تما، كونترول اس نرجع لهنايا ناكتواليزي غادي تجي تما. ومن بعد غادي نشوفو كومون كريي دي ليست، كومون اونكادري ليماج اكسيتيرا. ومازال اشياء اخرى غادي نكتشفوها، كيفاش تكليكي في شي ليان تمشي لباج وحده اخرى وتصوب ان فورمولير اللي بغا يتسجل معاك ولا بغا يدخل لشي باج، يدخل الاسم ديالو و لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالو، اولا تحمي شي باج باغ كود ولا شي حاجه. دونك اشاك فوا غادي نحاولوا نتعلموا بزاف ديال الحوايج. ما غاديش نطول اكثر من اللي طولت دابا. بارك عليكم بالنسبه لهاد اللوسون. اللي مطلوب منكم هو انكم تصيفطوا ليا واحد لاباج اللي تكريوها ديال الكونتوني ديالها، خليوها بيرسونيل ليكم، ديروا فيه اللي عجبكم، ديروا لي ايماج وصيفطوا لي الكابتور ديكرون، فقط الكابتور ديكرون ديالكم في الجروب واتساب صافي. والافضل تكون في الجروب، ما صيفطوها ليش اون بريفي. ميرسي.